كيف تحل برك. ها ال dépôt، ال dépôt برك، ال dépôt. اروح لي رمزي دقيقة برك هنا. اذا جمعه مباركة اعزائنا احبائنا متتبعين صفحاتنا، مرحبا بكم عند جلال لايف ستايل. جمعه مباركة مرة اخرى. رمزي روح دقيقة برك. اذا اليوم دخلنا لكم جديد كما وعدتكم ان شاء الله. البارح قلت لكم اني عندي جديد. اروح ازيد لكم انت ال live دقيقه، انا دوك نجي. السلام عليكم، مرحبا بكم اهلا، معكم زين الدين في محل جلال لايف ستايل. اليوم رانا مرويين، رانا مع الناس كما راكم تشوفوا. donc رانا دخلونا ال sac، موديلات شابين. روح تشوف معايا رمزي. يه donc partagez le live تاع اليوم، partagez وطلعوا فيها جديد، فيها موديلات بزاف كيما راكم تشوفوا. ال quantité رايحة حتى لهي خلاص، ها معمره بال sac معمره. donc ها براحتك كاين. نبداو بالموديلات هادو اللي خلصوا لنا. وعليكم السلام مويا فاد، مرحبا بك في هاد le live تاع اليوم، مرحبا. les couleurs كيما راكم تشوفوا، شوفوا الموديلات، voilà les couleurs راهم disponibles، les modèles كيما العاده. ال sac الغالي هنايا، ال sac الغالي راهو ب 190 الف. voilà en plus ثاني تاع ال pailleté هذاك تاع السواري هذاك راهو ثاني disponible. نقول لكم مرحبا بكم كامل، دوك نعتو لكم هذاك السعر تاعو ثاني ب 190 الف. دوك نعت لكم ال modèle. voilà عندكم ثاني هذا الموديل ثاني. partagez ال live، صحيتو صحيتو، طلعوا. شحال اختي العزيزه؟ من 120 كاين حتى ل 190، 120 190 برك، ما كانش فوق ال 200. هادو تاع الشانيل والامورات هادو كامل. partagez ال live، دوك زدنا لكم موديلات ثاني خلاف. voilà ترحب بك الجنه، شكرا اختي العزيزة نينا. نعسك اخي. voilà شوفوا الموديلات، هذا normalement 120، هذا هكا، هذا 120، qualité الواعره خلاص، الباهيه خلاص. و les couleurs، les couleurs، افتح افتح خلينا نشوف. voilà دوك نعطي لكم les modèles، les couleurs تاع السواري. هذا هاو هنا راهو disponible كيما راكم تشوفوا، هذا راه ب 190 الف. ومازال ثاني كاينين حبات داخلين بربي ان شاء الله تاع 480 وكذا. سامحوني اللي قاعد يشري ب 480، حنا نبيعو في 190 الف. هذا كيما هذا راه ب 190. هذا ثاني هاي اختي اللي هزتو، هذا الموديل اللي خلص تاع ال carré هذا راه ثاني متوفر. دوك نروح نعطيكم les couleurs تاعو. هذا ب 120، ب 120 الف. وكاين ثاني normalement تاع 100. partagez لنا ال live، طلعوا خلي الناس كامل شوفوا هذا الموديل ثاني جديد خلاص. شوفوا زي ما الخدمة تاعو، la finition وال qualité ثاني حاجة قوة خلاص، هبال واعرة بزاف. مرحبا بكم، مرحبا. طلعوا وصلوها اليوم بربي ان شاء الله لازم نوصلوها ل 200 مشاهد. يلا يلا normalement راكم قاعدين، لازم تهلاو لي ومن بعد تجيوني. وكريستيان ديور هذا ثاني جديد، شوفوا زي ما الخدمة تاعو. voilà شحال oui وين تاع شانيل normalement كاين 120 بالك 120، أم كاين تاع 190. ارواحوا برك، ارواحوا تستمتعوا، تمتعوا، روحوا تستمتعوا. هذا الديور هذا ويجي معاه هذه اللي هنايا راهو بسعر ب 100,000. هذا راهو بسعر ب 100,000. او كيجي هذا ثاني الموديل هذا الواعر خلاص. ويجي شوف شتي الموديلات اللي قلنا لكم فيهم هذوم كاملين يجي معاهم السبته تاعهم. وهام كيما راكم تشوفوا، ب 120,000 هذا ثاني. ها باطل خلاص، هيا طلعوا 200 مشاهد. يلا يلا les couleurs راهم disponibles. نعطي لكم موديلات، كاين موديلات ثاني جدد. شوفوا الكوتشي هذا ثاني واعر خلاص، هذا دوك نمتعكم به. voilà افتح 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 الموديل، افتح. شوفوا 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 واو واو، افتح لهم شوية، شوفوا من الداخل، شوفوا زي ما وجي معاه ثاني السبته تاعو. شوف زي ما السبته تاعو تجي عريضة. ها دوك يركبها رمزي. وهم les couleurs ثاني، les modèles هنا كاين بزاف. وراه الكوتشي هذاك مخلطين. دوك نعتلكم. هيا هيا رمزي، هيا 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 المدير، هيا هيا. ايه ومعاه ثاني petite pochette هكا صغيرة تاع الصرف. دوك نعتلكم. يلا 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 كوتشي. شو زي ما شوف الموديل، غنكتب هنا اللوغو تاع كوتشي، غتلقى لهم هكا. واو هذا الله السعر تاعو كيجي جهلات، كيجي جهلو اللي تهلا فيكم. وما كانش فوق ال 190 غير انساوها، قادر تلقاو قلة. الحمد لله ياك صلاحو بالك، قادر تلقاو قل خلاص. ومش موديل مليح هذاك بزاف اختي. شوف الموديل هذا ثاني، ها اي pochette تلقاو معاه السبته لداخل. انا نوري لكم باك les modèles. كلحتوني البارح ما كانش les pochettes هذو. هم كاين ثاني كل خطره زي ما نجيبو اختي العزيزة، كل واحد مكتوب. واش راح نديرو؟ هاي quantité باش ما تقوليش هاي quantité، ها راح حتى لي خلاص معمره ب les sacs، محال ما تجيش دوكا ما تلقايش. يلا شوف الموديل هذا ثاني، هذا ثاني لا راه خلص، راه disponible. لا تحب ال simple. voilà، السعر ال simple، modèle simple. نزلنا لهم هذاك ثاني Louis Vuitton هذا. شوف ال motard ديال الواعره، طلعوا لنا 200 مشاهد. يلا يلا، شوف شوف الخدمه، شوف شو زي ما la qualité classe الواعر خلاص هذا. شوف، ومع ثاني السبته تاعو ديك طويلة باش تلبس هذيك كالعاده. دقيقة برك. هذا normalement 190. 190. 190 عندكم هذا. هذا مازلنا ما على بالش بال prix تاعو، بصح تلقاوه رخيص. شوفوا Louis Vuitton، ومعاه ثاني السبته تاعو، وتجي معاه petite poche هادو صغيرة موديل جدد. تحطي فيها السر. اختي العزيزه، موديل جدد واعرين بزاف، تروحوا تبحروا بهم، تستمتعوا بهم، راكم تحوسوا بهم كذا، تدي من عندنا حاجه. وكاين هم كاين موديلات ال style بزاف، ها هم هنا بزاف. ها كاين هذا ثاني نعتناه، هذا ثاني شوفوا. زدنا لهم هذا رمزي. ايه، انا جاي نسالي. عندكم ثاني هذا ال Michael Kors، هذا اللي خلص، هاو هنايا quantité تاعو كبيره. كيما راكم تشوفوا هذا الموديل هذا الشباب الواعر خلاص، هذا واعر به بالسبته تاعو، رايع، même qualité باهيه في ال classe اللي ما يتوسخش، هذا كيتمسح، ومع ثاني السبته تاعو. هذا راهو السعر تاعو 190 الف. voilà، détail راهو يتباع ب 380، حنا نبيعو فيه 190 الف. عندكم ثاني هذا الكوتشي ثاني اللي راهو خلص. شوفوا الكوتشي هذا ثاني راه خلص هذا، شو زي ما الخدمة تاعو، voilà يت gonfle هذا ثاني مع السبته تاعو هذا. فتشوا عليه بزاف هذا. هذا اللي فتشوا عليه بزاف. voilà، ها هنايا راه متوفر. هذاك دا السعر تاعو هذاك 190. 190 الف ثاني. ها راه نزيدو نتحركوا شوية هنايا، نتحركوا شويه. صحيتو، راكم وصلتونا الهدف دوكا، العقوبة 300 مشاهد درك. راني نطلب المستحيل. يلا يلا، partagez، طلعوا طلعوا طلعوا، ما نقلشكم مازال. شوفوا الموديل هذا ثاني، شوف شوفوا الموديل، شوفوا le style. شوف هادو غير ارواحو، السعر راه 190، كاين 920، كاين اي معمره معمره. شوفوا الموديل هذا ثاني جديد، شوف ما يجي درها تاعو، حاجة قوة خلاص. وكاين ثاني او les couleurs ثاني راهم disponibles. ودوك نزيد عندكم ثاني مفاجاة كبيره، voilà، مفاجاة كبيره. شوفوا شوفوا شوفوا، هاي طلعونا 300 مشاهد. voilà voilà، دوك يجيكم مشاهده، دوك يزيد يتهلا فيكم كذا. نهار دوك نروحو نزيدو شوية من هي، نروحو نهربو هكا. شوفوا الموديل هذا ثاني، هذا ال Hermès هكا. voilà. هذا ال Hermès، شوفوا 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 الموديل، شوف ها. شوفوا الموديل، واو، شوفوا الخدمه. normalement كاين اللي فيه هذاك، ها هو اللي فيه الحصان تاعو. هذا ثاني ب 190 الف. ها نعطيكم هذا، حرت واش نشري. ارواحي ارواحي اختي، هذا كنا نعاونو. هادو غير ب 190. هادو ثاني غير ب 190، ال qualité الباهيه خلاص هذه. اختي العزيزه، partagez لنا ال live، طلعوا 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 كسر، طلعوا طلعوا. ابقى معايا مادامكم راكم قاعدين شوية هكا، نفيدكم هنايا، ت partagez و لي تعاونوا. شوفوا شوفوا زعما ال marron هذا واعر خلاص هذا. voilà les paillettes جبنا اختي العزاء من هنا. دوك الناس لكم. وهاي ال rose تاعو ثاني، شوف، disponible بسعر ب 190 الف هذا، لا 380 لا 480 والو خلاص. وعندكم ثاني هذا. ال carré. شوف. شوف. الموديل carré هذا. يجيك هذا الموديل هذا. بربي ان شاء الله تعالوا واتساب ك répondi عليكم كامل ان شاء الله. إيه. ها هنايا جاكم جلال، دوك يكمل معكم. هاني طلعت شوية ال live. الصواري هاهم ما لقيناهمش والله درك ما لقيناهم، يفتشوا عليهم. مدام، j'aime j'aime partage، مرحبا بكم. دقيقة نخلص برك ودوك نفوز لك. هيه، j'aime partage. شوفوا زارا هذا اللي دخلناه لكم جديد، تفرجوا، السعر راهو في متناول الجميع ان شاء الله. يظهر لي شوف شوف شكون اللي عيط زين. شوفوا هذا زارا، عندنا Michael Kors، عندنا سيلين، ها هنايا سيلين. سيلين هذا باذن الله تعالى 100 وقدها، خليه يشوفوا ما قد يقولوا oui. هاي قدا نحسبوا لكم سيلين هذا، جبت les couleurs تاعو، شوفوها رمزي. j'aime partage سيلين، يلا نمتعكم ب les couleurs تاعو كلهم هنايا ان شاء الله. جره مربوحه ان شاء الله. عطونا سير سيلين. نور جلال، تنوري بالخير ان شاء الله اختي العزيزه. ها سيلين تروحي تشري اختي ب 300، خطيك من 300، روحي عند امك جلال. وحده قالت 120، ها اول وحده قالت 120، خلاص كمل 120. ما نتيري وحنا ما عندناش مشكل، نعتلهم وخليهم اللي يديروا السعر. كوتشي، شوفوا كوتشي هذا بال pochette تاعو، هذا كريفه على الاخر. ها تفرجي على الاخر اختي العزيزه، ها تي pochette تحطيها في تاع الطوموبيل، تحطي الصرف، تحطي واللي باغية تحطي، هاي يكفي. bon، عندنا Louis Vuitton، عندنا كوتشي كيما راكم تشوفوها مكريفي. كوتشي هذا نديروه هو normalement 360، 150، ça va هكذا. 100 مدام و50 مليح اختي. ها روحي اختي، هاني لابسين هذا ب 150، مليح ولا مش مليح؟ هذا مليح. هيا قالوا لكم مليح fort، 150 خلاص مشات. هي دوك نشوفوا، زيدوا شوفوا واش جبت لكم زياد. 150 هاي بالواحد تاعها عندنا pochette. ها جبنا لكم حاجة في الديور، شوفوا كيفاش جاي القماش تاعها، النوعيه، شوفوا اليد كيفاش. هذا قداه؟ يلا خليهم ما يهضروا. oui روحي اختي، انت مولات الازرق تهضري، هضري la vérité. هذا قداه يساعدك تشريه؟ يلا احكمي احكمي برك normal، اهضري انت من عندك. والله واش تهضري مشات. 250. لا بزاف، هبطي هبطي يا جدك، راهم يتقابضوا معاك من روحي. 150. 150 خلاص. والله واش قالت هي راني قبلت. هاي ال client اللي يدير السومه هذه ولا في الاحلام. bon زيد جبد لي الشانيل هذا. شوفوا الشانيل هذا، j'aime j'aime partage، طلعوا partagez وخليو الناس بزاف حابين ان شاء الله يشريو. شوفوا الشانيل، حل رمزي ونعت لهم واش فيه من الداخل. Plusieurs modèles، plusieurs motifs. شانيل راهو فيه ب la ceinture تاعو كل شيء. ها زيد سكروا رمزي. ها شانيل حاجة حطه و classe. كيما ديروا السومه رواحوا برك. voilà ديور، زيدوا نعطي لهم ديور. شوفوا ديور هذا، ها هذا عمكم جلال تيرا وخلص. هذا يقول غير ب 100000. شوفي اختي العزيزه، 100 mille ولا في الاحلام. صحيتي. شوفوا زارا هذا، زارا هذا قد نحسبوه لكم؟ يلا عطيونا السعر تاعو. هذاك على بالكم يدير 380 الف، قدا نحسبوه؟ يلا j'aime partage j'aime partage. زارا، كتبوا لي زارا والسعر. يلا زارا والسعر. شوفوا شوفوا شوفوا، يلا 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 اكتبوا لي زارا وقدا نديروا السعر. زارا هذا قدا نديروا السعر؟ زيد زيد رمزي، مازال اليوم دخلنا موديلات جدد اليوم. شوف شوف، قلب عندك ما تلقاش les modèles بزاف. voilà اختي 90 فوق خمار، خمار يدير 150 الف. شوفوا le modèle هذا ثاني كاين حقه، هذاك اللي خلص هذا رمزي. ها زيد وريه لهم اللي ما لحقوش عليه البارح، نقول لهم ها زاد دخل اليوم ب les couleurs تاعو كامل. voilà وحده قالت زارا 150 خلاص، هاي 150 قالت بابا سبقتك وحده 150. لا لا زارا 150، هذا ثاني 150. ها ديور 150، تمتعوا المتعة. bon زدوا نروحوا لكم من هنايا بزاف les modèles، لازم تجيو لازم تجيو، هذا spécial تاع الجمعة. bon هذا قدا قلت لهم رمزي 190 الف برك. ها اللي يحوس على الهرمس ب les couleurs راهو 190 موجود حاليا في المحل. يلا طلعوا j'aime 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 partage j'aime partage j'aime partage. شوفوا هذايا تاع الباط، هذا قبعه، شوفوا ها l'élastique. قدا قلت لهم رمزي؟ نشوكيكم ولا ما نشوكيكمش؟ 150 الف. يلا هاجبد ورا les couleurs تاعو. ها هنا رمزي، ها نساوين هادو غير ب 150. ها كوكو هادو غير ب 150. ها 150 mille، ها 150 mille. تفرجوا سينما، ها 150 mille. عندكم هاد le modèle اللي راكم تشوفوا فيهم 190، وها هو وها واش بقى بعدا 190 الف. تفرجوا les modèles، j'aime j'aime partage من فضلكم. محلات جلال لايف ستايل ترحب بكل الزبائن. وهذا راه sécurité، هذا راه منظم على الاخر غير ب 190 الف فقط. 58 ولاية، وهران، الجزائر العاصمه، احنا كي نقولوا وهران وعاصمة الغرب وكل الولايات اللي مجاورة، كذلك العاصمة وكل الولايات المجاورة، قسنطينة أو عنابة، احنا قسنطينة عنابة هما عواصم الشرق. donc وكل المدن المجاورة نقول لكم مرحبا بكم. راه في محل جلال لايف ستايل غير ب 190 في هذا الموديل. عندكم هذا كلوي، هاو كلوي، كلوي ب les couleurs كلها، les couleurs كل كلوي ب 190 الف. هام les couleurs تاعو، هاي هنا la gamme تاعو complet. عندكم petite pochette هذه، عندكم هادو هادو، هاو كلوي ب les couleurs تاعو. ال magasin راه مليانة فيها ثاني، مش غير sac وصباط. انا نقول sac و sandale ولا sac ومانيش عارف انايا pochette، راها فيها كل شيء، فيها حتى قش خرجه les modèles بزاف. donc نخليكم نقول لكم اروحوا، رانا حطينا لكم les produits، حطينا لكم السلعة، ما عليكم غير تجيو تكتشفوا. شوف شوف هذه يا رمزي، شوف شوف لازم تكتشفوا. شوفوا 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 هذه، شوفوا السينما هذه، شوف حل حل رمزي، شوفوا هذا وشحال سينما. شوفوا هذا غير ب 150 الف هلمو. اذا تحية للجميع، نهاركم مبارك، جمعه مباركة. هاي الدنيا راهي معمره، ما عليكم غير تجوا ان شاء الله ترفعوا على رواحكم. انا وين وين هو؟ احسن دقيقة، احكمي شو دقيقة، راني جاي دقيقة برك يظل فيها صواري. وين هو؟ ماما oui اختي في النوفال في الريتاج مول قسطنطين الطابق الاخر. سقسي برك قول لهم محل جلال لايف ستايل يوريوه لكم. كاين توصيل اختي تما hors ولاية، كاين هاهم توصيل. الصواري. ها الصواري، كاين عندنا الصواري، voilà. اللي راكم تفتشوا على الصواري، les modèles تاعو هادو هما normalement des commandes هادو. هزي شوفوا، هاهو original. voilà. voilà، تفرجوا، تلقاه ب 480 هذا. ما عليه هذا، صبر والله دقيقه، 480 ها. voilà. هذا غدوه ان شاء الله هاو كاين هذا. ها les modèles. كاين هذا ثاني، ايه هادو كذلك، ها هم شوفوا، هذا غدوه كامل راهو حاضر. voilà. ايه حاضر، voilà، تفرجوا هادو كامل. ما قدرناش نصوروا، اول حاجة ما لحقتش la quantité، ثاني حاجة ما لحقوش les modèles الكل. كاين هذا ثاني، بكره ان شاء الله راهو موجود باذن الله تعالى. اذا نحييكم ونقول لكم راهو غير ب 190. غدوه ان شاء الله شرفونا، زورونا، راه البضاعة موجوده. واليوم رانا حالين درك بعد ورا الصاله، تشوفوا المول فارغ، دور تشوف، حنا لا غالب عندنا الناس. هيا الف تحية وسلام. سلام.